الوغ هنا بالنسبه لاول كلمه بيان سور من العيب اننا ندخلوا لواحد لورغانيزم، لواحد العمل ولا لواحد المؤسسه وما عارفين السميه ديالها. كنقول لكم هادشي باغ اكسبيريونس، حيت لا ماجوريتي كيجي بعد ما تخيط اسئله الامتحان عليه جوج نقاط ولا ثلاثه. شنو هي او اف بي بي بي؟ كاين اللي ما كيعرفش يجاوب عليها، هو عامين هو شاطر غير يجاوب، ما عرفش شنو معنيت او اف بي بي، ما عرفش شنو معنيت استا، ما عرفش شحال من حاجه. دونك اول حاجه كيما غيبان لكم جوج دغيغ مو او اف بي بي بي. الوغ او office, F formation, P professionnel, P الثانيه promotion et T travail. L'ensemble كتعطينا office de la formation, de la professionnelle, de la promotion, travail. صافينا هذه بالنسبه او اف بي بي. نشوفوا الكلمه الثانيه. الكلمه الثانيه ISTA. ISTA. ISTA اشنا هي؟ Institut alors spécialisé des technologies appliquées ou de technologies appliquées. كاين بعض المرات كتلقى comment dirais-je des plaques par exemple كتلقى institut supérieur, mais normalement institut spécialisé المعهد المتخصص technologie supérieure. صافينا دونك كما كيبان لكم جوج derrière moi. Donc à chaque fois غادي نقول لكم une abréviation ولا un sigle غادي تلقاو normalement juste derrière moi la signification ديالو. عندنا نتيك. هاد النتيك نورمالمون سي نورمالمون سبات على حساب لي زيتابليسمون اللي داروا جداد ديرنييرمون بارابور لوفشورينغ بارابور الميتي دي سونتر دابيل كومونيكاسيون انسي دو سويت. دونك ان تي اي سي ان نوفيل تكنولوجي اللي هي ديال تي دانفورماسيون اي دو كومونيكاسيون. داكور نتيك اتفقنا. الو نشوفوا لا دوزيام بارتي ديالنا اللي كتعلق بيان سور بهذا لو موديول هذا. بعد ما شفنا لي زابريفياسيون غادي نشوفوا نورمالمون السيكتور ديال لو بي بي تي اللي كنا دوينا عليه. الوغ السيكتور ديال لو بي بي تي ديال الميتي هو شنو هو؟ هو بيان سور عندي دي دومين تيرسيير اي دو دومين تكنيك. الوغ هاد لي دومين تيرسيير هما نذكروا منهم شي وحدين: gestion des entreprises, technicien spécialisé en gestion des entreprises. ما نتصراش دابا نقول لكم تكنيسيان سبيسياليزي ان دو سويت ونعرفوا غير لي فيليال اللي كاينين. الوغ جيستيون دي زونتربريز عندنا جيستيون اوتيليير باغ اكزومبل، الوغ دي سيرفيس. عندنا تكنيسيان سبيسياليزي ان كوميرس انترناسيونال باغ اكزومبل. عندنا كونتابيليتي، عندنا الفينانس. داكور هادو بيان سور كاينين دي زابيلاسيون اللي يدخلوا جداد كيما قلت لكم في لا ريفورم اللي دارت جديده. عندنا سي فو فولي سكرتاريا، جو سي با واش بقات ولا ما بقاتش، انسي دو سويت. البيروتيك باغ اكزومبل. هنا نجيو للدومين تكنيك. الدومين تكنيك عندنا بزاف. عندنا ريباراسيون دي زونجان ان موتور، اوبسيون فواتور باغ اكزومبل، ولا اوبسيون ماشين اغريكولتور، ولا اوبسيون ايرونوتيك باغ اكزومبل. عندنا اوسي تكنيسيان سبيسياليزي en diagnostic automobile et surtout les systèmes embarqués, les DEO. عندنا bien sûr menuiserie aluminium, menuiserie en bois. عندنا l'électricité industrielle. عندنا fabrication mécanique, fabrication métallique, ainsi de suite. Donc هادو هما les secteurs. Donc si vous voyez, ce sont bien sûr des métiers soit qui donnent de manière intellectuelle et mentale, soit qui donnent de manière manuelle. يعني هي الحرفه اللي كنضربوا فيها التماره، هي الحرفه اللي كتطور العقل. داكور بحال جيستيون دي زونتربريز هذه حتى هي راه وي كنضربوا فيها التماره دو مانيير مانيوال كالكول انسي دو سويت، مي سي بلو نورمالمون مونتال كو مانيوال. اتفقنا. دونك هادو هما لي سيكتور اللي كاينين بيان سور كي ريبوند على دوموند ديال المارشي دو ترافاي. عندنا دابا غنشوفوا لي نيفو في هاد لي سيكتور ولا في هاد لي فيير. دونك لي نيفو اللي عندي بريسك 3 حتى 4 نيفو. هاد لي نيفو اللي كاينين عندي نيفو الكاليفيكاسيون اللي هو تاهيلي، عندي نيفو تكنيسيان اللي هو تقني، تكنيسيان سبيسياليزي اللي هو تقني متخصص، وعندي سبيسياليزاسيون. دونك سبيسياليزاسيون هو مساك الناس اللي ما توفقوش، ماشي ما توفقوش، ما كملوش الدراسه ديالهم ولا تيفضلوا انهم يحسوا الدراسه ويتعلموا شي حرفه. داكور هي سبيسياليزاسيون باغ اكزومبل ميوزري الومنيوم. عندنا النيفو ديال الكاليفيكاسيون. دونك باش نرجع للنيفو سبيسياليزاسيون كندخلو بالنسبه للسنه السادسه ديال الابتدائي. داكور كاليفيكاسيون كندخلو بالسنه الثالثه اعداديه هي التاسعه. وهنا عندي ان بتي بو لو شو، عندي مثلا
mécanique, عندي la plomberie, عندي l'électricité, ainsi de suite. كتجي النيفو اللي موراها اللي هي تكنيسيان، خصك عندي نيفو باك. وهنا خصنا نردو البال نيفو باك سواء على حسب الشعبة، واش أدبي، علمي، ولا اقتصاد، تقني إلى آخره. كاين واحد الشعب إلا ما كانش عندك واحد نيفو باك سيونتيفيك ما تقدرش ديرو بحال الميكانيك أوطوموبيل. مي تقدر دير كونطابيليتي. إلا عندك نيفو أدبي باغ اكزومبل نيفو باك أدب. اتفقنا؟ مي نيفو باك أدب ما يدخلش به صاحبو فين؟ الكونطابيليتي. باغ كونتخ نيفو باك سيونس يقدر يدخل به الكونطابيليتي. Vous voyez? Donc scientifique parce que je cherche normalement tous les domaines scientifiques, surtout le maths ou le physique, les hommes à la base. Alors, on dit aussi, si vous voulez, niveau de technicien spécialisé, on a le bac dialogue. Donc scientifique ou l'adab. Donc on a qui خولك انك على حسب الفيليا اللي كتطلب المواد العلميه وعلى حسب الفيليا اللي كتطلب لي بريروكي تاعها. داكور؟ هذا من جهه. غادي نشوفوا ensuite par rapport بعد ما شفنا les secteurs et les niveaux. غادي نشوفوا si vous voulez aussi le mode de formation هذا هو le plus important. Alors le mode de formation عندنا كان عندنا deux types ولا عندنا trois types bien sûr après الجائحه ديال كورونا. Le premier type اللي كان عندنا c'est la formation résidentielle. هاد la formation résidentielle كتدار في l'établissement. يعني كيدخل لو stagiaire كيقرا في l'établissement كيدير la phase pratique la phase théorique au niveau de l'établissement. Après كياخذ الدبلوم ديالو يقدر يكون عنده un mois de stage ديال fin d'études في الخارج. داكور كيدير ليه ان بروجي كيدير ليه سوتونس ديالو حنا غنشوفوا هادشي. دونك هذا كيتسمى لو مود ريزيدونسيال. عندنا لو دوزيام مود هو لي مود التيرني. غتكونوا كتعرفوا شي اصدقاء ديالكم كيقول لكم كنقراو un mois de stage, un mois de formation.